اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبي قال حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن جديد سميع عن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله تعالى عنهم قال لما قال الله على نبيه صلى الله عليه وسلم يوم حنين لما أمر الله وكيلا جل رجوع ببيغمبر غنيمتون أفا فيت بفيه ولا برقع يوم حنين نقسم في الناس بالمؤلفة قلوبهم tahu ahli Makkah balasi Muslimanan tapi kata Rasulullah mubarak dari ahli Makkah kita ada Muslimanan periode dari mana sulsulufan wala syia wala dewali wala yau pada kita dilihat ke muhabbat iman pedas artinya itu ke Madinah darah ni biar apa tu nanti orang kita Muslimanan boleh lagi biar orang Madinah dalam dua wajah jihad berko Bertari nakal ang bahay mo. Doon ka, yung Salman o tao na sila ka. Salman na lagi kasali mo siya bini. Masyarani mo siya bini. Watang tila. Nung siya kayo kulit taring nakal ang pedasi. Nakineman mo. Nung answar kapay siya. Answar we. Wigura. Pero kaumihan mo lang wakil at kinitar ko na mong nanay. Kaumihan sa we. Bercakap ketika kali kita tertunu kali kata Allah. Tapi nanti bila kumai bershare. Jika sabda kita untuk cari wali kini, ya dalam soal. Kalau jika mali, biar nurul awak ini. Rasulullah mengatakan wasir. Mansar itu raja makan peokat terbuka. Berkhidmat melakukan. Besar mansar baikal sobari. Menjadi lamun kalau lima tetap berislam dengan alasan. Nah, awalnya memang sudah kena terima tuan. Biar kasar lagi berdiri. Makan lagi besok kita mukhair. Peygamber alaihissalam ya. Dekat ni ada dua kaum kan. Nabi Paku kandel ibnu ukhtil qaum minhum. Bisa khabari mata dalam sini. To ansar masyarakat fasil al-biqosem masyarakat ini bila dilakukan ini. Kau tak khabari kiri. Rasulullah mubarak فرمائے في قريش الأموال والقومة وليه تداوي ذرة التعليم والفتح وكانوا أهل مصيبة وتبلا مصيبة فرسيد التعليم دخل بفعلا نوري رسول خبر ما ورتبي بسمع خيال معلومة مخرجة رسول الله مفاهيم بخلق بدن سر بخان او ګړي چې له کورونو ته ودی او تاسو بدن سر رسول الله کوته ودی مصدق یو فاضل بيدو رسول الله موضوع مال النبي نبي سنور الفاظ به ها ورقصي كما ناسبه ولم يعطي الانصار لما نسوي قسم في الناس في المؤلفه قلوبهم ولم يعطي الانصار شيئا نما لي ورقل اسوار الله وامر الذي ورقل كما مؤلفه القلوب وشيئا مثله وكأنهم وجدوا ولكنهم لم يرجوا إذا لم يصيبهم ما أصاب الناس أو كأنهم وجدوا إذا لم يصيبهم ما أصاب الناس فخطرهم فقال يا معشر الأنصار ألم أجدكم ضلالا تسبقون عن نبي مختلف فهداكم الله بي لما فبركت وكنتم متفرقين أو قال وألكم الله بي لا تعصوا كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وعادة ألم أجدكم عادة فقيرا فأغناكم الله به غنيمة لن تتلوشوا دبل النذير وغير مالنا كلما قال شيئا شكل بغمبر مبارك وخبر كل قال والصور الله ورسوله أمنا ظاهر يحتاج بغمبر برجها إلى الله قال فما يمنعكم ورب بغمبر تعالى تقول تاولي نوايا معنا يتاسوى الله ورسوله أمنا تاولي نوايا سشي منكي تاسوى کی جواب وكيل الله رسول تقول لما قال شيئا يا غيو خبرك كما خبر ألم أجدكم ضلالا فهداكم قال تاسوى الله ورسوله أمنا قال لو شئتم تاسوى شيء قلتم تاسوى شيء جئتنا كذا وكذا في عمرتم يواجه لدمكم وجمال بدشوي سمعتم إذا ما وجنا الله تاسو تخير رسول تاسو وجنا الله ما رسول أترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم لولا هجرتكم هجرة النبي لكنتم امرأ من الأنصار طبعا قالوا كيف يلاقي
ولو ترك الناس واديا او شعبا وادي فراح يتوي ما بين الشعب ده لسلك وادي الاسوار وشعبا الاسوار شعار كما اغجابت كذا ما يوصل لك الينا كما شعارات وصار والناس تسار الموضوع فلك واس كدونري اغجابت كذا وجود نباتا لما فرد فتار سودا فرد كما جامر دمايا نقول هنا ولو زينت اصل فرد اصل حياه فتار محفوظه انكم ستلقون بعدكم سلطه حق البيتا كما نقول محل صار حقنا تلف في ذات ونقول حقوق وبيت المال نظر به مصبروا كها تلقوا لما الملاقات فحول كوثر وبسيشا وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا معمر عن الزهري قال اخبرنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال ناس من الانصار من افاض على رسوله صلى الله عليه وسلم ما افاء من اموال هوازنا فطبق النبي صلى الله عليه وسلم يوم رجالا بآدم من الابل فقال يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريشا ويتركنا وسيوفنا تقتل من اصحابهم. لا نجدني بما قلنا هنا شبيلا لا ما قالوا تبني كم انسان مقبول اذا غلب فرق يغفر استعمالي اذا فعل ذلك من الدرجات ما قال انس فحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال لكن نصار سبعي سمعتم وسمعت الجهاد القريب كافر جهاد وصل الجهاد فارسل الى الانصار فجمعهم في عقبه من ادم ولم يدع معهم غيرهم فلما اجتمعوا قام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما حديث بلغني عنكم فقال فقهاء الانصار اما رؤساؤنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يقولوا شيئا واما ناس منا حديثهم منا حديثا قالوا يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريش ويتركنا وسيوفنا تقول من دمائهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم فاني يوفي رجالا حديث عهدي بكفر اتعلمهم اما ترون ان يذهب الناس من عبد الابواب وتذهبون بالنبي صلى الله عليه وسلم الى رحالكم. والله لما اغى پیغمبر اغى شيء الذي يطالب واپس کول باندې کو تاکي پیغمبر لي خير مما تدخلنا جنونا ينقلبون به خلق کو توڑی ها قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد رجينا فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ستجدون عسرة شديدة فاصبروا حتى تلقوا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم فإني على الحوض قال أنا فلم يصبروا منا أمير ومنكم أمير أنا التواضع غير صبر كذا وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي الطيار عن أنس قال لما كان يوم فتح مكة قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم مناهج بين قريش فغضبت الناس قال النبي صلى الله عليه وسلم لا فتح لما كان فتح حنين غريبة وسفر يومي سفر دخل فتح لما كان ذكوي قال النبي صلى الله عليه وسلم أما ترضون أن يذهب الناس بالدنيا وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا بلى قال لو سلك الناس واديا أو شيئا لسلكت واديا الأكبر أو شيئا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أزهر عن ابن عمرو قال أنبأنا هشام بن زيد بن أنس عن أنس رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم حنين التقى هوازن ومع النبي صلى الله عليه وسلم 10 آلاف وطلقاء مبارك مناقش هوازن أو ترى النبي لزر أخوه كما مكير مدينة صحابة والطلقاء أرجل ما فعلان وتكلم هذا أذكر يقدر له فأخبروا قال يا معشر الأنصار قال لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسابيك لبيك ونحن بين يديك فنزل النبي صلى الله عليه وسلم فقال أنا عبد الله ورسوله بغلين كنتها فانهزم المشركون فأعطوا الطلقاء على المهاجرين ولم يعطوا الأنصار شيئا فقالوا فدعاهم فأدخلهم في غرفة فقال ما ترضون أن يذهب الناس بالشام والبعير وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو سلك الناس واديا وسلكت الناس على شيبا الأحمر شيب الأنصار. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا وندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم الناس من الأنصار فقال إن قريشا حديث عهد بجاهلية ومصيبة وعهد بجاهلية جاهلية الدين في عليهم جاء يدرواني من الدين يدون أفضل أو مصيبة الدين بلا مريد شبيل وطن دلال شيء دلال وإني أردت أن أجيزهم وأتعلمهم أما ترضون أن يذهب الناس بالدنيا وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم قالوا بلى قال لو سلك الناس واديا وسلكت الناس أو شيبا لسلكت واديا الأنصار أو شيبا الأنصار. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال لما قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة حنين قال رجل من الأنصار ما أراد بها وجه الله فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فتغير وجهه ثم قال
وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم حنين ارسل النبي صلى الله عليه وسلم ناسا اعطاهم من الابل واعطاهم مثل ذلك أخرى بن حرب وزاري السلو خالد وعيالنا السلو رسوله وأعطى ناس النور خلق الأمر بالماء. فقال رجل موهبة هذه القسمة وجه الله فقلت له بأن النبي صلى الله عليه وسلم قال رحمه الله فسقط أوذي بأكثر من هذا فصبر. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن معاذ قال حدثنا ابن عون عن هشام بن زيد بن انس عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم حنين أخذ الحوازن وغفار غيره بنعمه وذراريه. بني بزور عليهم أو سند النبي عليه السلام للنسدة ومن الطلقاء وفكيرها لما كي خلق ذلك فأدبروا عنه لخلق الشعب حتى بقي وحده يوازي نوم سديار نصبر نستخاف سنفادي وشابتي فنادى يومئذ نداء إلى رجل بينهما اختلاف نذكري بني بكميات كنا نذكري يلتفت يمين فقال يا معشر الأنصار بلبيك أبشر نحن معك يكسر الطوقة يا معشر الإنسان لبيك أبشر دريم بكنا من الأدواء ولي فقال بيدو فقال أنا عبد الله لا يوجد بالمنادي أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب شابسي. فانهزم المشركون وأصاب يومئذ غنائم كثيرة فقسم في المهاجرين والطلقاء ولم يعط الأنصار شيئا فقال الأنصار إذا كان شديدا فيفرضها. المهاجرين مهاجرين جلك هجرة كريم أنصار ويوم قام نوار كريم ويوم غيرنا إذا كان طرف الإنسان دراسي فنحن نقرأ أو أدونا منتكيه أو غنيمة زمن برجع لوقته شابسي. وبلغه ذلك فجمعوا في قبة فقال يا معشر الأنصار ما حديث بلغني فسكتوا فقال يا معشر الأنصار لا ترضون أن يذهب الناس وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم تخرجونه إلى بيوتكم فقالوا بلى فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو سلك الناس وديا وسلكت الأنصار شيبا أخذت شيبا الأنصار قال هشام فقلت يا